4, B5. Bu kadar net numara görmedim. Güzel bir hareket. Çok iyiydi abi. مرحبا، أنا عبد الرحمن سعيد. أنا الحمد لله كنت أول سوري يشارك في برنامج المواهب التركي، وموهبتي هي الخدعة البصرية. وحاليا وصلت لنهائيات برنامج المواهب التركي، وصلت لنهائيات الحمد لله. والحلقة النهائية من برنامج المواهب التركي رح تنعرض يوم الاثنين الجاي بتاريخ 26/9 الساعة 8 بتوقيت تركيا على قناة TV8. قناة بإمكانكم تتابعوها على التلفزيون التركي، وراح أعيف رابط للبث المباشر عن طريق الكمبيوتر بهذا الفيديو، وراح أعيد كمان رابط لبرنامج كمان ممكن تشوفوا القناة يعني مباشرة عن طريق الجوال. وبتمنى منكم تصوتوا لي وتدعموني. وطريقة التصويت رح تصير على الشكل التالي، مثل ما تكون خلال عرض الحلقة مباشر رح يكون، رح يطلع قدامكم رقم خلال عرض، طبعا رح يطلع قدامكم رقم، وراح تبعتوا رسائل SMS تقدروا تصوتوا لي عن طريق، تقدروا تصوتوا لي عن طريق هذا الشيء، سواء اذا كنتوا داخل تركيا او خارج تركيا. مثل ما قلت لكم هذا الرقم تبعتوا رسائل بالكود تبعي، رح يطلع طبعا الكود تبعي والرقم اللي رح تبعتوا عليه الرسائل. بتمنى منكم تساعدوني بهالشيء هذا وتصوتوا لي وتدعموني، وان شاء الله الله يقدرني وارفع اسم سوريا بالعالي، واقدر ان شاء الله بدعمكم اقدر اخذ اللقب. كان معكم عبد الرحمن سعيد، وقبل ما اسكر بتمنى انكم تشاركوا هذا الشيء هذا لكل رفقاتكم الموجودين بتركيا والموجودين خارج الموجودين خارج تركيا. وعروضي بامكانكم تشوفوها على صفحتي، هي صفحه باسمي عبد الرحمن سعيد، العروض القديمه. وبتشكركم، بتشكركم كثير كثير من كل قلبي. سلام.